Chef دايرة و maire و adjoint maire حوسوا ب l'auto، خرجوا برا نتاع la ville، شافوا واحد الحفرة في القدرون، يعني في la nationale، وحفره كبيره. قراو وقعدوا يشوفوا كيش يديروا هذه الحفره. جا شاف دايرة قال لهم: شوفوا، هذه الحفرة هذه مشكل للمواطن، اذا جا هنا ب moto وما عندوش الضوء وضرب في الحفرة هذه غادي يبات هنا يسوفري وما كاش اللي يوصلوا l'hôpital. Donc à part لا نديرو واحد l'ambulance هنا permanente واقفة هكذا، الا ضرب كانش مواطن و l'ambulance نصابت هنا تديه l'hôpital. جا le maire قال له: non، هو هذا داتو و 5 minutes من بعد عاود واحد الاخر ضرب في الحفرة هذه، donc ال problème يقعد هو هو. قال له: اعطيني l'idée نتاعك. قال له: l'idée نتاعي انا، d'après moi، قدام هذه الحفرة نبنيو hôpital هكذا، اللي يضرب l'hôpital هو غير هنا، c'est juste à côté، والناس واحد يبني حانوت، واحد يبني restaurant، وهذا الحياة تكبر. L'idée نتاعي هذه هي. جا adjoint maire قال لهم: علاش راكم تخلطوا عليا؟ انت تقول لي ambulance، والاخر يقول لي بالك نديروا زوج، وحده ما تكفيش، انت تقول له نبنيو hôpital. قال له: اعطينا l'idée نتاعك، حنا هذا juste اقتراح، اعطينا l'idée. قال لهم: انا l'idée نتاعي، علاش ما نغلقوش هذه الحفرة ونحفروا هذه الحفرة عند الباب تاع السبيطار؟